هلا شغلة يلي اسمها عدلية بدنا نأجلها شوي لحتى تصير شغلة فريال خانم. حاضر حاضر. بخاف يختلط الشغل على اخواتي ويخربطوا وينزعوا لنا الشغلة. لك نحن هلا شو بدنا بالبطيخ ابراهيم، ان كان انضرب على قامته ورجع لدلال ولا ما رجع، شو بدنا؟ لك شو ها؟ شو جايبتي لي؟ ام عبد الله هذا امباز وساكو، قلت بجيب لك اياهم وانت بتنقي اللي بدك اياه. امري لله، رح اخلي هاد، خدي هاد، خدي. يعني بنحسن نقول انه عصام رح يرجع للطفية وراسه مكسور؟ باذن الله، بس الشغلة بتاكل وقت. قديش يعني ام عبد الله؟ يومين ثلاثة جمعة، المهم انه يرجع وهو ناخخ وراكع، مو ما يجي مثل هديك المرة ويطلع العمل فالصو. بالله شو؟ ليش هديك المرة مين نزع الشغلة، أنا ولا أنتي؟ مو قصدي ام عبد الله، بس يعني والله ناطف قلبي على ما يزبط العمل، بدي يعني شغلتي تمشي. إن شاء الله بتمشي، هالمرة بتمشي، ولو ما كنتي بزقتي هديك المرة ما كانت الشغلة وقعت عليكي وعلى بنتك، وكان إجاكي عصام فارد إيديه وقاعد عم يترجاكي مشان ترجع بنتك. المهم هلا بدي اياكي تبحبحي المصاري شوي لانه الشغلة بدها سرعة بالشغل، سمعاني؟ وبدي كمان حق خروف مشان الصلحه مع اخواتي، دستور. ايه شو عليه؟ بتستاهلي من عيني هي قبل هي، خليه هو يجي لعندي واتعابك واتعاب اخواتك بتلاقيهم اجوا لعندك وعلى دوز بارة. لك انت شو عم تحكي؟ شو عم تحكي يا فريال؟ شو شايفتيني عم بيعك كرسي ولا شايفة زريعة؟ هذا الشغل بده يندفع سلف، سمعانة؟ يا اما شغلتك ما بتصير وبحياتك كلها ما بتشوفي عصام راجع لبنتك. بقى فكري منيح، فكري كتير منيح، تدفعي. فريال ادفعي لها، الله لا يوفقك شو كحتى ادفعي لها. تكرم عيونك، رح اعطيكي سلف حبيبتي، ليرة وبظهرها نص. دستور اشتات النشتوت، دستور اشتات النشتوت. يا مو، شو رأيك بكرة تروحي لعند أبو شهاب؟ مشان شو روح لعنده؟ يعني ما بعرف، يعني خبريه عن عصام. لك أمي هلا بيكون دري شو صار بأخته، وبعدين يعني إذا رحت لعنده ما رح يسمعني، لا وبجوز يقلعني كمان. ليش يا مو؟ لأنه مصيبة أخته ما رح تخليه ينام الليل. يعني هلا شو؟ اصبري لك أمي، اصبري وبوعدك بعد كم يوم جيب لك عصام أنا بنفسي، وحخلي عصام هو ذات نفسه يترجاكي. منيح هيك؟ واللي بيحلف يمين.